وانت اللي ساجن بين ايديك روحك، وازاي سذاجتك وصلت لك معنى الحرية دي. الشعر كيف، لكن مهروش شباك منفذ على السماء. في الشعر تقدر تبني بالأحلام بيوت، تقدر تخلي الكلمة تنطق أو تموت، تقدر تخلي الكلمة دافية مؤلمة، لكن ما تقدرش ببساطة تقول أنا قدام قصيدتك. وائل جريد ممكن يعيط أو يعاني الضعف فيه، ممكن يحب ويتجرح ويبان عليه، وأول ما يخرج من القصيدة يقول ده زيف. الشعر زيف، والحب زيف، والحزن زيف، ومفيش قصيدة تحتها إلا وفي جانب منها جواك مخيف، لا بتبقى قادر تهزمه وما تكتبوش، ولا تبقى قادر تعترف إنه الحقيقة. الشعر ممكن يسجنك بمين طريقة، سجن القصيدة براح كبير أول ما رجلك تنسحبه من اللغة، من يوم حاولت تلاقي مهرب بيلاقيك مكتفك وبينصفك ويحررك أول ما تبدأ تنسجن مية براح. في الشعر ممكن يتخلق لك 100 جناح، لكن مفيش منهم جناح ممكن تزور بيه السماء، ومن يوم حاولت هتنكسر فتشوف سذاجتك وقتها. عمرك في لحظة ما كنت حر إلا في قصيدة.